وصفة طبيعية رائعة لتنظيف الرئتين، ستساعدكم على التخلص من السعال الحاد، ضيق التنفس، وحتى حساسية الأنف. الوصفة بسيطة جدا، ومكوناتها متوفرة في كل بيت. المكونات التي سنحتاجها هي: أوراق النعناع لتهدئة الاحتقان وفتح المجاري التنفسية، قشور البرتقال لتعزيز المناعة وتطهير الجهاز التنفسي، الزنجبيل الأخضر لتعزيز صحة الرئتين وتخفيف ضيق التنفس، القرنفل لمحاربة الالتهابات وتخفيف السعال، البابونج مهدئ طبيعي للجهاز التنفسي. الآن نأتي إلى طريقة التحضير. نضع جميع المكونات في كأس متوسط الحجم، نضيف ماء مغليا إلى الكأس، نترك المزيج ينقع لمدة 20 دقيقة حتى تتفاعل المكونات جيدا. بعد ذلك نقوم بتصفية المشروب من الأعشاب والقشور. هذا المشروب السحري ليس فقط لذيذا، بل له فوائد مذهلة. يساعد على تنظيف الرئتين من السموم، يخفف من السعال الحاد وضيق التنفس، يعالج حساسية الأنف، ويحسن عملية التنفس، يعزز مناعة الجسم بشكل عام. يمكنكم تناول هذا المشروب دافئا مرتين يوميا للحصول على أفضل النتائج.